الرشوة وما ادراك ما الرشوه. كاين بعض الناس، موظفين او مسؤولين او كذا او كذا، عندهم رشوة تمشي في الدم، الرشوة في الدم ديالهم. كاين بعض الموظفين يمشي للبيرو ديالو وتيدخل المكتب ديالو، مسؤولين كبار، صغار، موظفين كذا، كاين بزاف فيهم، بزاف بزاف. من تيدخل البيرو تيقول لي فتح يا رزاق، بحال اللي عنده حانوت، زعما اش غيجيب الله اليوم. تلقى واحد موظف في شي ادارة تيستقبل الناس، الا دخل مثلا مع 9 وخدام حتى 10 ودبر على شي حاجة من عند شي واحد، مد ليه شي حاجه، مد ليه واحد 200 درهم ولا 100 درهم ولا كذا، كاع دوك الناس اللي غيجيو من بعد داك اللي عطاه غيستقبلهم استقبال كبير. هنا باش تيقبل رشاوي، من تعرفوا شد صافي، خدا شد، تيستقبل الناس، تفضل، اش عندك اسيدي؟ نعم، مرحبا، شوف، مرحبا سيدي، bon، اش عندك لاله؟ تفضل لاله. ولا باقي ما شد والو، تلقاه مغوبش. الشريف، وبشويه عليك، واش حنا دابا كي غنديروا؟ خدامين مع هذا ونخدموا معاك انت ولا؟ وتسنى سيدي كاع، ويتقلق وينوض الستيلو ديالو ويمشي يدخل، باقي ما شدش، مقلق حيت ما شدش، حيت جا البيرو ديالو ودخل وتيقول لي فتح يا رزاق، جا باش يقلب. كاين اللي يوميا خصو يدي شي حاجه، كاين اللي يوميا خصو يدي شي حاجه، اما في مكتب او عنده مسؤولية في الشارع، تيخدم في الشارع، خصو يدير شي حاجه. اي تدخل اللي تيطلب التدخل ديالو هو تحت مسؤوليته، خصو يدي فيه شي حاجة ويتعصب ويتقلق. انا شفت وحدين مثلا عندهم داخلين في اشغال ديال البلدية وناس مسؤولين على البنايات وناس مسؤولين كذا، لما تيجي لشي تدخل تيبقى يقلب بلي غيدوز لذاك السيد باش يدور معاه، تيقلب. ولما لقى داك السيد لقاه réglo، ما عنده ما يدي منه، تيتعصب، تيتعصب ويبقى يهضر الهضرة معصبه. خصو منين يدوز باش يدبر على راسو. كاين بوليس، كاين جدارميه، كاين ديوانه، كاين مخازنيه، كاين قياد، كاين بشوات، كاين عمال، اللي الصباح تيقلب ما يدي، في دمو كاين رشوه، في دمو خصو ما يدي، مانتو كاع ما تتهمو، عنده حاجة في راسو. الواحد يدير علاش يرجع، الواحد يدير علاش يرجع، يدير من ديال الناس علاش يرجع. واحد السيد، نعطيكم جوج امثلة ديال هذا الشيء هذا. واحد السيد فلاح عنده واحد ferme ديالو، جا في واحد المنطقة اللي معروفة بالامن ناقص فيها، واحد الامن ناقص في ديك المنطقة هذيك، هي تحت النفوذ ديال الدرك الملكي، ولكن ديك الدرك الملكي، داك ال poste ديال الدرك الملكي شاد بزاف، شاد واحد المنطقة كبيرة، العناصر اللي هما ديال الدرك قلال والمنطقة كبيرة، وهذا الشيء اللي جعل ديك البلاصة مرتع ديال بيع المخدرات والاقراص و les agressions، سرقه البهائم، سرقه الخضروات والمزارع، بزاف ديال الروينه فيها، بزاف بزاف بزاف. هذا السيد كانت عندك ferme ودار فيها الاساسه ديالو، لانه عارف السرقة بزاف وداك الشيء بزاف، وعايش حياته، ولكن راد بالو، عنده سلاح ديالو باش تيصيد، السلاح باش تيصيد، وديما هزو في الطوموبيل، وتيبين دوك الناس ديال اللي ساكنين حداه ودوك العمال بانه راه ديما عنده السلاح ديالو باش ما يجيو ليه وينقزوا ليه. وهاد المنطقة هذه كانت في واحد المربع، واحد المثلث ما بين بلقصيري وجرف الملح وسيدي قاسم. هاد المثلث، هاد المثلث هذا داخل مع حتى سيدي يحيى. هاد المثلث هو اللي تعرف فيه، المثلث اللي تعرف فيه الاورو. دوك الناس تيقول لك ديك الجريمة ديال الاورو، شنو هي جريمة الاورو؟ قلتها وعاودتها وعاودتها، وباقي الناس ضحايا دابا ديال الاورو، باقي مازال. هي وحدين تيديروا واحد اللعبة وتنصبوا على شي حد، تيقول يا خويا راه عندنا شوية، تيصيفطوا شي واحد لعند شي واحد لاباس عليه، تيبيع شراي، تيدخل عنده تيبيع ويشري معاه، في الاخر تيقول ليه هاد الفلوس تيخلصوا، تيقول ليه وانا ما بقاش نكمل لك، واش نكمل لك باورو؟ تيقول له ايه، تيجبد ليه 50 اورو ورقة ولا 4 ديال 10 اورو، تيعطيهم ليه، تيقول له هاد الاورو راه لقاتو الوالدة، بغينا نصرفوه ما لقينا كي نديرو ليه، فين لقاتو الوالدة؟ تيجبد ليه ال portable بحال هكا، جبد ليه ال portable، تيقول ليه ها انت ديال الوالدة لقات هاد ال sac عامر بالاورو، وتيبين ليه sac مفتوح ومستفين فيه الاورو، وداك الشيء غير مخدوم، مستفين فيه الاورو مقاد، تيقول ليه هو هذا راه عندنا في الدار، الا بغيتي لقيتي شي واحد زعما يصرف لنا هاد الاورو راه مزيانه، يديه. تما ما بغيناش نجبدوه قدام الدوار وداك الشيء، بنادم يجي يبغي يدي معاك كذا وهذا وكذا وكذا. تيصيدوا شحال من واحد داوه، شحال من واحد داو لي 20 مليون، واحد داو لي 80 مليون، واحد داو لي 10 مليون، واحد داو لي 70 مليون. هاد الجريمة هادي تفشات في هذه المنطقة اللي قلت لكم ديال سيدي يحيى الجرف المع سيدي قاسم بالقصيري، تفشات هاد الجريمة هادي هنايا. ومن تيمشي تما الواحد تيخرجوا ليه 14 15 واحد، اي كل شيء ولا اغلبية ولاو داخلين في هذه القضية ديال الاورو. واللي يصيد لهم شي واحد من المدينة داه، واخا يدي مع اربعة الناس ولا خمسة الناس وهز معاه فلوس باش غيصرف، تيديروا يدقوهم ويسخوا يديهم الطوموبيلات ديالهم، عطيهم قتله ويصيفطوهم. وتكاثرت هذه القضية هذه حتى من بعد جات واحد اللجنة من الدرك الملكي وجات تما باش طلعت على الاحداث وطلع داكشي، وقع واحد التغيير في العناصر، وقعت واحد التغيير في الاستراتيجية ديال العمل ومحاربه هذه الجريمة هذه ديال الاورو اللي باقي تيصيدوا بها الناس. يلا عندنا الاورو، يلا صرفوا لنا، تمشي تخليو ضربوك تيديوك فلوسك. وهذه الجريمة هضر عليكم انا في هذه المنطقة هذه. هذه المنطقة كانت في ذاك الوقت اللي وقعت الجريمة كانت منطقة غابويه، كان فيها كريتوس بزاف ديال كريتوس، غابات ديال كريتوس كانت تستغلوا من الكارطون وداك الشيء، وكان هناك ضيعات كثيرة فلاحيه، والواحد عنده فين يهرب وعنده فين يتخبى وعنده فين يدير وعنده فين يدير. تما فين نبتو دوك العصابات. وهذا السيد هذا كانت عنده فيرما، عارف اش واقع في ديك البلاد، عارف بان هناك عصابات كثر. هذا السيد هذه كانت عنده واحد البنت، ديك البنت عندها 17 عام، كانت تتقرا، هو مهلي في بناتو مهلي في ولادو، واللي تيهمنا حنا هي هاد البنت اللي عندها 17 عام كانت تتقرا. كان واحد جوج خوت تيبيعوا المخدرات ومعروفين تيبيعوا المخدرات وحباسه كما تيقولوا، دخلوا للحبس وخرجوا، دخلوا للحبس وخرجوا، وهما تيشكلوا خطورة لا من ناحية المخدرات ولا من ناحية التعامل ديالهم مع شي حد. تعرفوا غير العنف والضرب والجرح وكذا كذا. كانوا الناس تيهابوهم وتيخافوهم، وهما ديما في الخلا معزولين وسط دوك الفيرمات تيبيعوا المخدرات، ومعاهم دوك الزبانيه ديالهم، دوك صحابهم دايرين بهم الشراب مخدرات، واللي الدواء يشرب الدواء واللي الدواء يلعب كما تيقولوا. الناس شادين ديك المنطقة وما اكثرهم. خدمنا حنا في la PJ وكنا تعرفوا شي وحدين كانوا دايرين كما تيقولوا المرارات. شنو هما المرارات؟ هي مكان ديال بيع المخدرات، تعرفهم، وتلقى مسكين شحال من واحد تيمشي يخليو يضربوه تما. كاين اللي تيعميه الله مثلا تيمشي يشري مخدر، تيجبد فلوس بزاف يخلصهم، من تيبغي يمشي تيتبعوه جوج وسط داك الطريق، تيبقاو ليه هذاك المخدر هذوك فلوس، تيطحنوه ويجي في حالته، تيدقوه ويمشي في حالته. ما عنده ما يقول، اش غيمشي عند البوليس يقول نمشي نشري مخدرات وما يشدوني وما يضربوني واحد خياتنا تما. دير لي محضر ديالو، غايقول له انت مالك، اش داك التم، واش داك شي مخدرات كاع. وكانوا هذوك عندهم فين يهربوا ورادين بالهم من الدرك الملكي ورادين بالهم، لانهم حتى دوك المسالك اللي تيهربوا منهم هما ما تبقاش تدوز فيهم الطوموبيل ديال الدرك، وكان اتصاب بالشدان ديالهم. ناهيك على انه كانوا تعرفوا يتعاملوا مع بعض الجدارميه، شي جوج ولا ثلاثة الجدارميه كانت تيتعاملوا معاهم من التحت. وهذا التعامل حنا كنا تنعرفوه، حنا ولاد la PJ تنعرفوه. كاين شي وحدين تيتعاملوا موجودين تيبيع المخدرات، ولكن تيصيفط عطي الفلان دي الفلان، عندهم اللي تيرسل لهم دي فلان، هما تيميكوا عليهم، هذوك تيعطيهم اخرين تيميكوا عليهم، تيميكوا عليهم، تيميكوا عليهم، تيميكوا عليهم، حتى جا شي واحد مضروب ولا مخدر ضربوه، تيقول شنو عندك؟ انا ضربني. شكون ضربك؟ ضربني فلان، راه معروف سميتو ال train ولا سميتو الكار ولا سميتو شي سميه، دوك السميات اللي تسميو بعضياتهم. هذوك البزناسات ديال داك الغابات القديمة تيلبسوا داك السروال ديال التري، زعما السروال التري والجاكيطه التري وشي وشومات هنا وهذا، وتيعاودوا مع الحبس. وهذا كان هو اخوه، وكانوا خطيرين وكانوا مدوزين مع شي وحدين، تيدوزوا معاهم بعد شي ناس ديال الدرك كانوا تيتعاملوا معاهم، تيتعاملوا مع قيادة المنطقه، تيتعاملوا مع المقدم، تيتعاملوا مع الشيخ، هاك شي بركة ديالك، الدنيا هانيه. وهنا تنقول واحد القضيه، لما تيكون الواحد تيتعامل مع هاد الناس، لما تيكون الواحد تيتعامل مع هاد الناس وهو في المخزن، واحد الوقت ما تيقدش يبقى يشدهم، ما تيقدش يمشي ليهم، تيتورط معاهم، ما تيبقاش يقد يمشي ليهم. ما الاخر كل اسبوع تيصيفط ليه، كل اسبوع تيدور معاه، كل اسبوع تيصيفط ليه ذاك المرسول، ديك الموعوده يعطيها ليه، والاخر تيولي بحال المشكل ما عنده كيدير ليه. وانا عشت في هذا الواقع هذه، عشت فيها انايا. واحد النهار كان واحد البزناس في القنيطره تيبيع المخدر، الشيره، الحشيش، ولا في واحد القنت في واحد الخلا. تيبقاو عباد الله غاديين عندك بحال غادي للسوق. ودار بزاف ديال الوحدين خدامين معاه، تيبيعوا وسط واحد الغابه، حدا واحد المرجه، وحدا في تما كريتوس. وهذا صعيب باش تمشي ليه، لان الرمل وداك الشيء باش تمشي ليه، وصعيب باش تمشي ليه وانت غير مكشوف. وكنا حنا تنقلبوا باش نشدوه في دارو، دارو ما كايناش، تيبدل الديور تيبداو، تيخلي غير خدامه تما. اللي شدينا من دوك خياتنا تيبيعوا، تيقول انا خدام مع فلان، اللي شدينا تيبيع مع فلان. ولكن استطاع هو لما كثرت عليه فلوس ولا لبس عليه بزاف، اخترق السلطة القضائية ديالنا في ذاك الوقت، اخترق وبقى تيتعامل مع شي وحدين، تيمشي لهم الديور تيعطيهم، منهم ضباط، منهم عمداء، منهم بوليس، les inspecteurs، منهم ولا تيعطي لكل واحد. سد فم ديال كل شيء، سد فم ديال القايد ديال ديك المنطقة وديال المقدم وديال الشيخ وخدام. تيطلق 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 تيطلق، حتى انه ولا تيسمسر شي وحدين في المحكمه، صحابو يكون يتشدوا، تيمشي يقاد في الحبس مع الكارديانين. والسيد عطية طغى واحد الطغيه كبيره. انا كنا في brigade ديال الابحاث، فرقه الابحاث، brigade de recherche، وحنا تحطت علينا على عاتقنا من عند المعلمين ديالنا باش يشدوه. وكنا ما تنتعاملوش معاه لان كلشي تورط معاه. وكنت نقول الدراري اللي معايا: اودي هاد خينا تورطوا معاه كاملين مع هاد خينا هذا، وديروا مسؤولكم، عندك يدوز لكم، عندك يدوز لكم، يقرب لكم ويعطيكم. حنا اللي بقينا خالعينه، حنا واحد 8 ولا 9 ولينا خالعينه، ما بقاش تيخاف. ودار واحد اللعبة جهنميه، هذاك الكلب هذاك دار واحد اللعبة جهنميه. انا كنت قواسح شوية معاه، ماشي زعما، بعض المرات تنصيفط لي شي رسائل مع شي وحدين، تنقول شوف، قول لي كان راجل يجي يقدم لي راسو هكا راجل وما نظلموش، ما نتعداش عليه. قول لي directement يجي l'APJ ويدخل ويسول عليا. يقول لي انا بغيت خراز، راه غنشدوه نشدوه، راه واخا يدير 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 يدير. واحد النهار تفاجات بواحد التليفون جاني واحد التليفون في الليل. هزيت التليفون: الو. قال لي واحد: السلام عليكم. قال السلام. قال لي: اخويا، انا واحد فاعل خير، وانت عرفت تقلب على فلان، على ذاك البزناس تتقلب عليه وبغيتي تشدو، وفعلا راه خرب لنا ولادنا مخدرات وداك الشيء، ودابا انا بغيت نقول لك فين كاين وتشدو قطي. قلت لي: مرحبا اخويا، مرحبا مرحبا، نتلاقاو. قال لي: إيه، انا نيت بغيت نتلاقى بك. قال لي: فين دابا؟ قلت له: انا في داري. لا، قال لي: انت دابا في دارك؟ بحال عارفني في دارك. قلت له: ايه، انا في داري. قال لي: تخرج تخرج دابا نهضر معاك. قلت لي: فين؟ قال لي: حدا السويقه، والليل ظلام. قلت له: حدا السويقه. قال لي: تما الليل حسن. قلت لي: واخا. قال لي: خرج عادي، قال لي: غير اجي عادي وانا نهضر معاك ونعطيك السيد فين كاين وكذا كذا. قلت لي: واخا. لبست غير واحد الدراعيه ولبست واحد البلغه في رجليا وخرجت، ما كنتش خدام. خرجت نشوف هذا اش غيقول لي. انا واقف، مرة مرة تدوز شي طوموبيل، هي كانت خاويه. سلم عليا واحد العساس ديال الطوموبيلات، سلمت عليه وبعدت منه، ما بغيتوش يكون شاهد على ذاك السيد اللي غيجي عندي، ربما تعرفوا، ربما يقول لهم راه جا لقيتو تيهضر مع الخراز. داز واحد خينا داير واحد الموتور، داير واحد ال casque مغطي من القدام، مغطي وجههم من القدام، دوك ال casques اللي تيغطيو وجههم. داز قدامي T-Max وداز، مشات ليه، تيشوف فيا ومشى ودار. قلت يمكن هذا هو المخبر اللي جا يخبرني. هو وقف عليا، وقف ليا، قال لي: السلام عليكم. قلت السلام. ويقول لي: سي خراز، لاباس؟ قلت لاباس. قال لي: هاك، راه كلشي تما. عطاني واحد l'enveloppe بيضاء، قال لي: كلشي تما. وغير عطاها لي ودار مشى مشى. انا قلت l'enveloppe، لقيت فيه فلوس، وفلوس ماشي اللعب، تقريبا 5000 درهم. ويلي هاد خينا. هو يصوني عندي التليفون، قال لي: واش عرفتيني شكون انا؟ قلت لي: لا. قال لي: انا هو فلان، اي ذاك البزناس اللي نايض عليه الصداع، انا هو فلان، جيت عندك، وانت ابا خراز ما خصك معنا حتى حاجه، وكل اسبوع نجي نبرعك بحال هكا وكذا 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 وكذا. تورطت، فلوس شادها في يدي، هو مشى، واش غندير؟ وليت تنقول ياك ما هادي شي مكيده، ياك دخل لي راسي. الصباح دخلت عند ال chef de l'APJ، قلت له: ودي راه هذاك خاينه بغيت نهضرك عليه. قال لي: ايه. قال لي: هضر هضر، قول قول شنو هكا. قال لي: انا يدار لي صداع. قلت له: راه جدا لي البارح، جدا لي جدا لي. اويلي. قال لي: اقسم بالله و l'enveloppe عندي. ايوا، قال لي: اش غنديرو دابا؟ قلت له: واش غنديرو دابا؟ دابا حنا اللي ولينا مكلفين به هاد la brigade، انا تورطت. قال لي: شوف، اقولها للوكيل. كان واحد نائب وكيل العام صديقي تنعرفو، وتا هو مسؤول علينا وما تنستشروا معاه وداك الشيء. مشيت للمحكمه، دخلت. دخلت عنده، قلت له نعم، بغيت نهضرك على فلان. قال لي هذاك ما بغيتوش تشدوه ولا ما هاد خينا ما بغاش يتشد، هاد الروينه داير هنا وداير وداير، فاعل تارك، زعما نايض عليه صداع. قلت له ودي راه ورطني واحد الطريقه، هاج دار هاج دار هاج دار، شنو عطاني؟ يا لطيف يا لطيف. قال لي لا مصيبه. قلت له واش غنديرو؟ قال لي شوف مزيان، ما علمتيني مزيان، خلي عندك داك الشيء، خليه عندك، ولكن شوف دير مجهودك، طيحي ما في اي وقت، ما تحنش، فرع عليه الدار، دخل عليه، ما تفلتوش ما تفلتوش، سير سير، هذا الشيء غناخذ بعين الاعتبار. جيت قلت لل chef de la PJ، وقال لي خويا خليهم عندك هذوك، تنشوف واش غنديروا فيهم. وليت خليت عندك فلوس وتحصل فيهم، دابا حاصل شكون غيشدوا من عندي. ولينا حتى تبتنا كاين في واحد الدار، ولما تبتنا كاين في واحد الدار، جينا حنا ال brigade de recherche غندخلوا من الباب، ولكن درنا في واحد الجهة اللي غيهرب منها، خلينا واحد ثلاثة ولا اربعة البوليس معاهم واحد ال commissaire، ديك الساعة كان ضابط ممتاز معاهم، شادين واحد القنت وما عندوش وين يهرب. حنا تنفرعوا الباب من هنا، هو طل شافنا، هرب نقز من الحيط. قلنا نقز، قال الناس يقولوا نقز نقز، هو نقز من الحيط مشى لعند هذوك. ولما درنا حنا والدرب طويل، درنا تنتجاراو زعما خرجنا نشدوه، قلت ما شديناش، ما جاش لجهتنا، ما جاش لجهتنا. الدراري مشريين، شاريهم، من بعد بان بانه شاريهم وموكلهم، ما داش ما جهتنا وفلت. واحد الوقت عاد شديناه، من بعد ضربنا تماره عاد شديناه، شديناه وشدينا صحابه وشدينا كلشي. ولا داك كلشي خايف منه يهضر، لا المحكمة ولا حنا ولا كذا ولا بعض الدراكيين ولا كذا، حيت الدراكيين تما جابونا شي شكايات ضده. كلشي خايف من داك السيد، وهو ساكت، ما هضرش، ما تكلمش ما تكلمش، ما قالش انا تنتعامل مع فلان مع فلان، لانه هو كانت بنيته مازال نخرج ونخدم، ما كانش نتعايب. ومشى عند وكيل الملك ونكر، تقول لي تتعامل، تقول لي ما تنتعاملش، ما تنتعاملش ما تنتعاملش ما تنتعاملش. وانا تنقول يا حفيظ يا حفيظ، ربما غتسول لك الفلوس، الفلوس بقات عندي مده مده، ولكن في الاخر ما حتى الوكيل ما سولني عليها ما والو، ما حتى شي حاجه. كان عيط عليا قال لي هذا هو اللي جاب لك، هو اللي جاب ليا. قلت نعم، هذوك فين غندفعهم؟ وحنا كنا قدمنا المسطره، وقال لي تخلي نعطيك هذا التعليمات، بقاو تما عندي. كان خاصهم يتقدموا، كان خاصهم يمشيو دوك الفلوس، ودار المحضر ديالي بانه جا عندي واحد النهار وعطاني وكذا وكذا وكذا. هذا لينا كجزاء لذاك العمل، حيت حنا شدينا وضربنا واحد التماره كحلة، بحال قال لنا خلي لك وصحابك، انا شدينا عنده واحد الفلوس كثيرة اخرى وهذا وهذا. ما يمكنناش نطعنوا في واحد الحكم ديال واحد النائب. هاد الناس ديك كيفاش تيورطوا؟ هاد الراجل اللي قلت لكم مول ال ferme عنده 17 عام، بنته واحد النهار مشات عند اختها تما في الدوار، وكان راجع ما بين الفيرمات، شدوها هاد الجوج، شدوها ومعاهم دوك صحابهم، دوك اللي تيجلسوا معاهم، قصروا معاهم. وكان ديك النهار ديال الشتاء، والبنت جاية مغطيه بواحد ال bâche، وهما يشدوها بجوج ودخلوها داك الخرباق وخوه، وما خلاوش دوك الاخرين يقيسوها، زعما الشرف يبقى غير هو. وطلقوا البنت، وصلوها حتى لحدا، قربوها لدارهم وطلقوها. ودخلت البنت بحالتها، الماء ديالها وداك الشيء، وطاحت البنت في الدار، وهزوها ودوها للمستشفى. المستشفى مشات البنت، هزوها تيجريو بها المستشفى، خصهم تبقى البنت هنا لانها دخلت في كوما، حالتها حاله. باها جا عند الدرك الملكي. هنا علاش تنهضر لكم؟ ان هذوك كانوا هم الغالبون، هذوك البزناسه. داك خرج واحد الدركي قال لي شوف سير تجيب لنا شهادة طبية ديال البنت، جبنا شهادة طبيه. هذاك الراجل حسب التصريح ديالو تيقول، قال ليه والله معنا تشوف بعدا البنت كي دايرة وهذه. قال لي اش غنمشيو معاك؟ ياك ديتها السبيطار، جبنا شهادة طبيه. كان عليه، البنت قاصره، كان عليه ديك الساعة ينوض خبر الرئيس ديالو، خبر الدرك اللي معاه، وينتقلوا نمشيو للسبيطار ويشوفوا البنت ويديروا محضر المعاينة بان انتقلنا لعين المكان ولقينا البنت فيها وكذا وكذا وكذا، ويديروا حمله ديك الساعة التطهيريه، وعملوا للسيد الوكيل العام او وكيل الملك ديك الساعة يديروا حمله تطهيريه. قال تجيب شهادة طبيه، سير جيب شهادة طبيه. السيد مشى جاب شهادة طبية ديال البنت ديالو انه hospitalisée، ناعسه في السبيطار. من بعد جاب شهادة طبية اخرى عاطين فيها من خرجات شحال العدد ديال الايام فيها، 3 شهور. ذاك الراجل تيمشي عند الجدارميه، تيقول لهم اخويا راه جالسين حدا باب السوق بجوج هو وخوه، وراه كذا كذا، حنا غنمشيو لهم. تيمشيو لهم الجدارميه، كما تيقول الاب، تيمشي لهم بواحد الوقت، الا جا عندهم مع 9 تيمشيو لهم مع 11 يقلبوا عليهم. هذوك الجوج ما خايفين من حد، ما خايفين من حد، وعارفين ما يتشدوش. بقاو تما قال بالعلالي كاينين موجودين، خرجوا على البنت وكاينين. والراجل ديما تيمشي على الجدارميه، راه في الموسم واخوه، صافي دابا نمشيو اليوم، راه فهذا دابا نمشيو اليوم. اي كان هناك خلل في ال poste ديال الدرك، كان هناك خلل، كان هناك واحد جوج عناصر كما تيقول، عناصر اللي هما اللي كانوا تيديروا التدخلات الخارجية وداك الشيء تخرجوا برا. هذوك الجوج اللي كان الراجل ديما تيمشي عندهم، اما يلقى هذا ولا هذا، ولقاهم بجوج كانوا هما اللي تيديروا ليه ديك تسويف، تيسمى تسويف. سير من بعد سي حنا غنمشيو لهم، صافي راه عطينا عندنا شي معلومات، راه البارح هرب لنا واحد فيهم، راه كذا كذا. حتى انهم كان تيمشيو ديما للدار ديال خياتنا، تيمشيو غير للدار ديال خياتنا، تيدقوا عليهم: واش كاين هذاك هنا؟ لا، ما كاينش. تيرجع، حنا مشينا عند دابا الدار ما لقيناهمش، حنا كذا كذا. ولكن كان الراجل عنده الخبر تتوصل ليه من عند الناس بان هذوك خياتنا راهم مغطين عليهم، هذوك خياتنا تيشدوا من عندهم، راه كذا راه كذا راه كذا. دازت 3 شهور ودوك الجوج كاينين في ذاك الدوار وكاينين وسط دوك الفيرمات تيبيعوا وموجودين وما تشدوش. وذاك الراجل تيتفقص: عباد الله هما في كاينين، عباد الله مشاو هنا، راهم داخلين لواحد العرس، راهم داخلين لكذا، راهم داخلين لكذا. والاخرين يعني بالتسويف: صافي كون هاني، حنا غنمشيو لهم، صافي الله يهنيك، دابا انت كذا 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 كذا. كان على يقين ذاك الراجل والناس ديال القبيلة والناس الاخبار بانه تيتعامل مع هذوك خياتنا وهما تيغطيو على الاخرين. 3 شهور بزاف، الاخرين ما مشاش من الدوار بزاف. واحد النهار كان واحد العرس ودوك خياتنا جاو لواحد العرس في واحد الدوار تما، تيقن جاو الخوت بجوج. مشى عند الدارك قال لهم: ودي هذوك جوج راه كاين في واحد العرس. واحد الدار قال: صاحبي صدعتينا انت، تا كل ساعة راه كاين هنا، تمشيو ما تلقاهمش كل ساعه. صافي بقى تطلع لنا، بقى تجي عندنا هنا، صافي ياك recherchés، حنا غنمشيو لهم الوقت غنشدوهم غنمشيو لهم. مشى داك السيد شد واحد الجويجه، السلاح ديالو ديال الصيد، وقطعها وردها قصيرة وشارجها ودارها تحته، وهي خماسيه خماسيه، شارجها بقرطاس، دارها تحته ومشى للعرس وبقى تيتسنى، بقى تيتسنى الدرك يجيو، دابا يجيو، دابا يجيو، دابا يجيو. ما جاوش الدرك داك العرس، ما جاوش حتى قرب الصباح. ودوك الجوج هو وخوه مقصرين تما مع الشياخ والطاق والدوار، الراجل ديال جلابته جالس في واحد القنت. ومن طلع الصباح بداو الناس تمشيو في حالهم، عرف هذوك غيمشيو، هو يدخل عليهم، هو يدخل عليهم ويجبد السلاح. وقف الدري الصغير، الاخ الصغير وقف، هو يضربو رجليه، ضربو الفخادو. وقف الكبير، هو يضربو لصدرو، بام بام. هذاك عاهة مستديمه فرجو، الاخر مات تقتل. مشى عند الدرك الملكي، مشى عندهم قال: السلام عليكم. السلام. قال: معاك اخويا هكا، عييت ما نجي عندكم 3 شهور هادي، تنقول لكم ما فين كاين. اليوم قلت لكم راه في العرس كاينين، ما جيتوش. وانا ديما تنجي عندكم، ديما تنجي عندكم، ديما تنجي عندكم، ما ديتوهاش فيا، راه قتلتهم، راه قتلتهم. قال لهم ما لقاو واحد معاها مستديمه والاخر مات، قتلتهم صافي، عييت ما نصبر، اليوم غدا، اليوم غدا، اليوم غدا، اليوم، سير سير حتى من بعد، سير كذا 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 كذا، سير جيب شهادة طبيه. وانا تنقول الاخوان ديال الدرك وديال البوليس، الحمد لله ديك الايام ما بقاتش، الايام الخوالي اللي كانت فيها شوية ديال التسيب والدنيا مطلوقه راه ما بقات شيء. اليوم راه ديرها تحملها، ديرها تحملها. الواحد يدير المعاينات ديالو والواحد ينتقل لاي تدخل يجيه. واحد يقول لك مرتي ضربها واحد بعصا، ما تقولش سي جيب شهادة طبيه، يلاه نمشيو نشوفوا هاد المراة مضروبة بعصا. راه هو جاي عندك حيت مضروبة بعصا ولا تقتلت. واحد قال لك واحد سرقوا لي البهايم ديالي، خلي حتى العشية واجي باش ندير المحضر. لا، انتقل، شوف البهايم منين دخلوا الكوري، منين دخلوا هذا، شنو حيدوا، شكون اللي كان، شكون الشغل، شكون كذا، شكون كذا. الانتقال الى عين المكان، الانتقال الى عين المكان. راه ما عندهمش. انا شفت فرنسا وخديت معلومات ومشيت لامريكا، اتصلت مع بوليس مغاربة تما في امريكا، ان شاء الله غيجيو يزورونا هنايا، وتلاقيت معاهم. عندهم انتقال، اقل حاجة انتقال الى عين المكان، تمشي لعين المكان. هادو كان عليهم التسويف، سير واجي، سير واجي. وصلت السيد تيسمع بان كاين معاهم شي تخربيق بينه وبينهم. وهذا راه تنقول ما يقدش شي واحد يقول غا هكاك اللي عارف هاد الحرفة هادي. في الاخر قتلهم. وكانت جات واحد اللجنة من بعد، جات لذاك المركز من اجل البحث في هذه القضية هذه، وتعاقبوا دوك الدراكين وعرفوهم وتعاقبوا. السيد تيقول هاد الدراكين داروا داروا داروا، وبتعليمات السيد وكيل الملك. انا السيد تيقول 3 شهور وتيجي عندكم من 3 شهور الناس ما تحركوش من تم، لان الاخ ديالو تيقول انا ما مشينا فين، كنا غير تما، ما مشينا فين، تنعسوا قدامنا، تنجلسوا، تنبيعوا تما، كلشي تما. حتى الشهود تيقول حنا كنا دوك الزبانيه تيشهدوا فيهم شعلين، كانوا تما، مشاو حتى شي بلاصة. ولاش الدرك ما شدهمش؟ تيقول اخويا كنا تنتعلموا. تيجي يقول لك ديروا بالكم، الدراري جايين، الدراري جايين، خويا من تما، الدراري جايين، خويا من تما، باش يبردوا الاخر، باش يثبتوه. وكلاو العصا دركي، كلاو العصا في هذا الشيء هذا. واليوم الحمد لله الدرك الملكي ما بقاش بحال ذاك الوقت. اليوم مع السي حرامو الله يطول عمره، لا لا لا، بدل ديك المنهجية اللي كانت. ديال واحد داير ما بغى في شي قنتو. اليوم ما كاين غير لجنة التفتيش، لجنة التفتيش، لجنة كذا، لجنة التفتيش كذا كذا، لجنة التفتيش. هادشي اللي عنده هو. تعرفش خدم ولا سير لداركم، الله يطول عمره. هنا غادي ندوزو لجريمة اخرى وقعت هنا، هذيك عند الجدرميه، ندوزو عند البوليس. اش وقع عند البوليس؟ واحد المراة كان عندها واحد ولدها مفشش، هي مراة لاباس عليها وولدها مفشش، ولد فشوش الا بغينا نقولوا. وديك مو عجبها ولدها، كان عندها غا هو وتابعه. والدري شبع فلوس، هو يدخل لك المخدرات ودخل لك كذا ودار واحد الوشام والموطورات غا الواعرين وهذا. وداك الدري ماشي في هذا العالم، ماشي في هذا العالم هذا. والام تيدير المصايب تدافع عليه. كان حداهم واحد الدائرة ديال البوليس، وكنا حنا في la PJ، وكان حداهم الدائرة ديال البوليس. حنا كنا على علم بان هذاك الولد الفشوش بغا ياسل، جا باسل، هذاك الدري باسل بزاف كذا كذا. ولكن كانت واحد الدائرة ديال البوليس، الا تعدى على شي بنت، البنت تمشي لديك الدائرة تتقيد به. تكرفس على شي واحد، تمشي لديك الدائره. شي قواش قاتل وقلب لها الكراسات، يمشيو لديك الدائره. شي مراة من الجيران ديال معايرها وتكرفس عليها وكذا كذا، تمشي لديك الدائره. شي واحد اي حاجه، ديك الدائره، لان هي اللي حداهم في الحومه ديالهم، تيمشيو لها. كان تما واحد مسؤول على الدائره، بلا ما نقولوا الراتب ديالو، باقي راه خص التقاعد، تنشوفوا باقي تنشوفوا. كان هذاك مسؤول معروف عليه شي oui، راه من تما وراه دور معنا وانت نسيتينا وفيك النصاف كذا كذا. كان معروف داكشي شاد ديك الدائره، حيت كان ديك الساعه كانوا الرتباء قلال، فهمتي؟ الا بدلتي خصك تجيب واحد في الرتبة ديالو، بحال مثلا ضابط ممتاز ولا عميد خصك تجيبو. ديك الساعة كانوا قلال. اللي شاد شي بلاصة كاين اللي ضرب في شي دائرة ضرب فيها 15 عام، 16 عام، كاين اللي ضرب في دائرة 10 سنين ضرب. ماشي بحال دابا، تيضرب واحد الوقت فف، ضرب واحد الوقت فف فف فف. موجود الخير دابا الحمد لله. اللي ما عجبوش راسو تيطيرو، دير غلطه طير، حيد من تم. كان شادها، وكان هاد خينا عنده علاقة بمو، كل نهار عنده تما. فين ما يضرب شي حد ولا يتكرفس على شي حد ولا يضرب شي بنت ولا يدير شي حاجة ولا يدير، تيمشيو للدائره. هذاك اش تيدير رئيس الدائره؟ تجي شي وحده تشتكي، تيقول لها مع العشية اجي انت هنا. تدير المحضر ديالها. تجي السيده، تجي مو الولد، تتقول لها هي مو وانت راه ولدك دار ودار ودار وتكرفس على السيدة وكذا وكذا. انا مزوقه فيك بنتي، اللي كنخلصوا لك نخلص لك هذا. خصكم تخلصوا الشهادة الطبية ديالها وعطي البنت تهلاي فيها، ماشي دير. كان تيصلح الامور لذاك الولد الفشوش، تيحل ليه مشاكله. وكان هادشي بالفلوس، ماشي فابور، كان فلوس. اي حاجة دارها. واحد النهار غير قهوة حنا خبارنا وتنتسناو، حنا كنا تنتسناو غير شي مذكر تبع تجي عندنا حنايا brigade de recherche بانه دار، بانه ما لا مشى للدائره هو امه، تحلات المشكله. حنا كنا تنتسناو، والله الا كنا تنتسناو باش يجي عندنا باش نخليوه ضربوه. ولكن ديما الدائره، فديك الدائرة تتحل المشكل ديالو. التعدد ديال الجرائم ديالو، هذاك الدري كان كل 10 ايام، كل 15 يوم، كل 10 واحد شي واحد غادي يشكي به. فين؟ في الدائره. ديك الدائرة تدخل لك راس الدائره، مو تتهلا الدري تما وكذا وكذا وتتهلا في الرئيس ولا ذاك الدري، تتحلوا مشاكل بالتنازل، تنازل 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 تنازل. واحد النهار لقيتو مع واحد خياتنا وحنا دايزين في الليل، راه قلت لكم. واحد النهار لقيت مع واحد خياتنا واقفين في واحد البلاصة خالي من المارة، ما فيها حتى شي واحد بالليل. وانا نقول الدرا هذاك الباسل راه فين جالس الموتور ديالو، اجي نمشيو عندهم. اللهم واخا تكون عنده غير طرف ديال الحشيش تيكمي تنسوقوه في هذه الليلة هذه. مشينا عنده قلبناه، يمكن في الليل مشافوا الفرق طرماو ديك الحشيش ديالهم ولا شي حاجه. اش واقفين تديروا هنايا؟ واقفين الشاف. قلت لي لاباس انت؟ لاباس انت ولد زهره؟ لاباس عليك؟ قال لي لاباس. تتقلب عليها انت؟ لا الشاف تتقلب عليها. قلت له نهار غطي عندنا في la PJ نحيدو ديك التصاره، والله امك لا بقات عندك. نهار غطي عندنا حنا ما تبقاش ديك التصاره ديال الدائره. وسير قول لهذاك مول الدائره، قول له راه خراز قال، سمعتيني؟ قال ودخلنا معاه مجرم، وخدك خلينا مجرم حباس. وذاك المجرم قلت له اش تديروا هنايا؟ قال لي واقفين وصافي، تسنى واحد الدري هو دخل لهاد البرارك وكذا، مشي يجيب لكم الشراب ومشي يجيب الحشيش و الشاف كذا. وانا ندور في هذاك تلقيتي مع هذا. دابا تصاحبتي، دابا طلعتي grade، وليتي تمشي مع المجرمين دوك اللي ضربوا 15 عام مفرقه و12 عام مفرقه ديال الحبس، وليتي توقف معاهم. دابا وقف معاه، وهذا هو اللي غيديك الحبس وغيديك القبر. هذا هو غيصيدك. وداز الوقت، الله شيء على ما اقول. واحد النهار يجيبوا لينا هو وداك صاحبو، جابونا la PJ. قالت لي الروح، قالت لي واحد خينا ولد دربهم، قلت له تكرفسوا عليه ذاك الموت ديالو، شو الجثه، جابوه بجوج وما يدخلوهم، هو يدخل قدامي هذاك. قلت لاباس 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 بخير. وانا نسمع الهضرة برا، سمعت الهضرة في couloir. شكون هي؟ مو جات تدخل. السلام عليكم خويا السي خراز. قلت لها خرجي من هنا، خرجي. خرجي. بقيت في couloir برا، قلت البوليسيه هذه ما تدخلش عندنا، ما تدخلش، انت اللي خرجتي عليه، انت اللي خرجتي عليه بديك الدائره. انت كل مرة ديري التنازل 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 التنازل، انت شتيها في 10، خرجي علينا برا، خرجي. وجريت عليها. طلقتني واحد النهار، قالت لي: ماشي انا اللي خرجت على ولدي. شكون اللي خرج لها؟ ايوا، قالت لك راك عرفتي شكون اللي خرج عليها؟ الشاف ديال الدائره، فيما نمشي عنده يقول لي ندير لك التنازل، فيما نمشي عنده التنازل. حتى وليت تنقول خليه يمشي للحبس غير واحد الشهر ولا شهر يعرف شنو هو الحبس. يقول لي: لا، ما يمشيش للحبس، انا غنعيط السيد وغندير لكم التنازل، وجدي غير بسطامك. قالت لي: هو اللي خرج لي على ولدي. بقيت نشوف دابا تيدوز الشارع، ما راسو مهبط ودير غادي مهبط راسو. هذاك خينا ما طفروش، وهذاك الدري مشى للحبس وتحكم بالمؤبد. انا شوف، انا تنقول وهاد الرسالة عندي راه الناس مسؤولين، راه واحد النهار داك اللي تيعطيك غيولي يغلبك، داك اللي تيرشيك راه تيولي عايم عليك، والله ما تقد تقرب ليه من بعد. تيرشيك، تيعطيك تيعطيك تيعطيك، حتى تتولي ما تقدش تاخذ معاه هو شي تدابير. دار شي مصيبه، يكون بزناس وتيعطيك، ونهار تبغي تدور فيه ما تتقدش، تبغي تخدم مع القانون ما تقدش، ما تقدش. شفت انا بوليس ديال la circulation، كانوا شي وحدين تيتهلاو فيهم، تيولي هذاك يحرق الضوء قدامه، يصفر لي فر، تيحرقوا بالعاني، تيصفر لي، تيدير الاخر بيد ما ça va، حرق الضوء، او تيوقف ليه وتنزل تيدير اهلا وتيبوسو، تيتسنى الناس غير تاخذ معاه شي تدابير. ما بقاش يقد عليه، ما بقاش يقد يتاخذ معاه القانون. تيقول: هذا عطيتك اصاحبي، اش بغيتي؟ شوفوا جوج ديال الجرائم اللي هما واحد قتل الروح، ولكن السبب ذاك التماطل وذاك التسويف ديال الدركيين، وواحد قتل الروح سببه واحد بوليسي، التماطل ديالو وداك الشيء اللي كما قلت لكم تيشد من عند ديك الوالدة وتيقاد المسائل وكذا وكذا، اي انهم يصوبوا مجرمين. كاين شي واحد تيكون نصاب، ها وتيبقى ينصب ينصب ينصب، وتيتعرف مع البوليس ومع كذا مع كذا مع كذا، حتى تلقى راسو هما اللي تيصابوا، هما اللي ردوه نصاب، هما اللي طلعوا به، هما اللي زادوا به، هما اللي دسروه، تزاد فيه زاد فيه زاد فيه. اما المجرم ما يتعاملش مع الواحد، المجرم ما يتعاملش مع الواحد، والمخالف للقانون ما يتعاملش مع الواحد. راه كاين اللي انا شفت هذيك فاش كانوا تيهدموا هذيك الناس ديال الملك العام، تشوف شي وحدين تيغوتوا في وجه الباشا، تيغوتوا في وجه القيد، وتيقول الاخر تيقول: وصافي ودابا خلينا وصافي. تقول: لا سي الباشا، لا وخلينا باقي سي فلان. يتعامل معاه بواحد الطريقة تيبان الجماعة تقول: ويلي ماذا هذا؟ عايم عليه تما، كاين فيها ان ها ولا تلقى ذاك القيد تيهرب ليه، تيبقى يضرب التليفون: allô oui، تيهرب، والاخر تيحتج، وتلقى البوليسي غادي يسالت منه. علاش؟ حيت عطاه كاسكروط وكذا وكذا، تيحشموا منه. المخالف للقانون ما نتعاملش معاه، المخالف للقانون ما نتعاملش معاه، المجرم ما نتعاملش معاه، المروج مخدرات ما نتعاملش معاه. راه نهار تتبغي تشدو راك تتوحل، تتولي وجهك اللور، كي غدير تتشدو؟ هو تيتعامل معاك، تقول دابا يتفرق عليا. وهذاك حمد الله داك ال commissaire من قضية جات la PJ ديال الموت ما بقاتش عنده، قول هذاك الموت بغى يدير فيها شي تخربيقه اللي صيفطو تا هو الحبس. والله ما جا عندنا حنا وطرزناه لخينا، طرزناه مزيان، صيفطناه بالمؤبد، كيما مشاو بالمؤبد دوك اللي اغتصبوا البنت وطلقوها صيفطوها، لان الوقت اللي طاحت الروح كان المسطره وقفوا عليها رجال اللي جاو من الدرك الملكي، رجال ديال المعقول ما فيهمش اللعب، شدوا هذاك وتكاو عليه هو وخوه، ودرت واحد الحملة تمشيطيه ديك الاماكن. تعاود واحد السيد قال لي محاوهم. نتمنى من الله هذه الرسالة توصلكم وتستافدوا منها وتعجبكم، surtout الناس اللي مسؤولين كما كان المسؤولية ديال الدوله. بعدوا من الرشوه، بعدوا من الرشوة ولا الارتشاء، راه ذاك الراشي الا انقلب عليك حتى تولي تخاف منه. وهذا الشيء اللي قلت لكم، هذه القصة اللي قلت لكم دابا، هادشي راه كاين في العالم كامل، هادشي راه كاين في العالم كامل، اكثر منه هما هذوك العصابات وذوك المافيات، واكثر منها. من تيشدوا واحد بالرشوة تيعطيوه تيولي ديالهم، تيعطيوه تيولي ديالهم. هنا تيعطيك ماشي تتولي ديالو، ولكن تتولي خايف، تقول هنا يلاقيني معاه، خايف منه، كاحز منه اللور، غنشدو غيمشي يقول لي اش دار معايا، نشدو كذا كذا. هذا هو السؤال اللي خصو يتحط على كل واحد تشد على شي جريمة تخالف القانون او الترويج مخدر او كذا: شكون اللي معك؟ شكون اللي معك؟ ديما هذا السؤال، مع من تتعامل؟ شكون اللي خلاك دير هذه المخالفه؟ شكون ساعدك باش درتي هذا الشيء؟ شكون ساعدك؟ شكون ساعدك؟ شكون ساعدك؟ عندنا نقدموه بوحدو، نقدموه هو واليه كاع اللي يتعاملوا معاه. نتمنى هذه الرسالة تفهموها وهذه الجريمة تعجبكم، والسلام.